السلام عليكم. انا سميتي حاجي ميمون، راني ساكن في برارت بيرو اجدير. راني كنشكي بواحد السيد راه كيتعدى عليا، سميتو الوقافي عبد الرزاق. راه نعم سيدي، ضرب ليا المراة، درت certificat فيها 21 يوم، حكموا عليه بشهر sursis. منين لقى هكاك شهر sursis وكيقول لي ما عندك ما دير. عنده واحد خوه في القصر هو اللي تيحميه. عاود ضرب ليا، بغى يغتصب ليا بنتي وضرب ليا المراة وضرب البنت، ودرت ليهم certificat بجوج. دابا راه تحكم 3 شهور sursis. وانا دابا منين لقى هكا كيدير ما نعرف شنو كيدير في شي قرعه ديال بلاستيك، كيجي في الليل مع 12 د الليل ولا مع 11 د الليل كيرميهم ليا على الدار، كيتفرقعوا داك القراعين بحال بومبا. دابا ديت داك القراعين، ديتهم من الجدارميه، راهم عند الجدارميه دابا مازال. عندي جوج المحاضر تما. وسرق ليا بومبا، قطع ليا الماء، عندي البير حدا الدار، سرق ليا البومبا كنت كنطلع به الماء. دابا خلاني كنمشي كولوميت باش كنجيب الماء نشرب. دابا واخا داك الماء اللي عندي تما في داك البير خفت باش نسقي، نجبدو بالاخر بالكرده، خفت فيهم شي سم غادي يقتل ولادي. انا دابا كنطلب من السلطه، من الدوله، غادي تعطيني حقي. الا ما عطاتنيش حقي، الا ما انا ما عنديش الحق، انا نشوف شكي غادي ندير. انا ندير راسي، انا ننتحر ولا شي حاجه، والدولة غادي تتحمل المسؤوليه. هادشي اللي كنقول، هادشي اللي كنطلب منكم. بارك الله فيكم، الله يرحم الوالدين. الا عندي شي حق عطيوها لي، ما عنديش غير نشوف كي غادي ندير. انا راه خمسة الاولاد اللي عندي، اربعة البنات وولد. ولد راه خدام على راسو في المدينه، البنات كيبقاو في الدار، هو صافي كيدير اللي بغى. هو كيعاني بخوه راه عسكري في القصر. وقفي حبيبه، عندي خمسة الولاد واربعة البنات وواحد الدري ومرات حاجي ميمون. دابا كنطلب المسؤولين اللي عندي شي حق زعما يوقفوا معايا، راني تقرت بزاف في الدوار. عندي واحد السيد كيتعدى، وقافي عبد الرزاق، ديما كيتعدى عليا وديما كيقرني في الدوار. انا لا في الليل لا بالنهار ديما كيتعدى عليا. ايوا منين كنمشي للمحكمة ما حتى شي واحد ما كيعطيني الحق. عندي شهادة طبية الاولى فيها 21 يوم والثانية فيها 21 يوم، وانا حتى شي واحد زعما عطاني شي حق، لا في أكنول لا في تازه لا والو. دابا ماشي حق. حتى انا راه مغربيه، ماشي زعما جاية من دول من برا، ماشي خوتهم، حتى انا خوت المغاربه. ولا شنو زعما ما عندي شي حق. انا حتى انا بنت با كان عسكري ومقاول، وهو اللي جرى، هو اللي خرج النصارى بديك الوقت، حتى هو كان مجاهد. ودابا انا ما عنديش حق. وهذا السيد زعما كيدير بخوه، عنده واحد خوه في عسكري سميتو بياتي في الرباط، كيقول لي ريفي ديك ديري. ديما كيتعدى عليا وديما كيخلع بناتي. المهم ما عنديش حق انا كاع في الدوار، ما نقدر نخرج. ما لا خرجت كنخلي بناتي كيتعدى عليهم. لا خرجت المهم لا خرجت من الدوار مشيت يعني شي موضع لبناتي ما عندي حق. كيجي في الليل كيدير شي قرعه كيخلعني في الليل، كيديرهم في السطح. ها هما القراعي، واش هادشي كيكون في المغرب؟ ها القراعي باش كيخلعني في الليل، كيضربني بالحجر حتى مع 12 د الليل ولا مع 3 ولا مع 1، فوقاش ما رشقات له كيجي يتعدى عليا. ها القرعة شوف ما عرفتش كيدير يموت. انا عندي الدار عندها القصدير، وملي كيطيحوا على القصدير راه بحال شي قنبوله. ودابا كانت المسؤولية اللي عندي شي حق زعما الله يرحم الوالدين ثاني يعطيني حقي، ولا هو عنده حق، عنده خوه عنده الحق. انا ما عندي حد، ما عندي لا خويا لا با لا خوتي، عندي غير راجل مسكين، وعندي مرا، عندي امي راه مريضه مسكين وشارف، ما عندي حد. داكشي كيقولوا لي اللي عنده لله، اللي ما عنده لا عنده سيدو، اللي في جهتك ديريه. وهذاك اللي في الرباط كيهدني بالتليفون، وهذا عاوتاني ديما كيهدني في التليفون وكيسبني في التليفون، كيدير لي مشكل مع الراجل، كيهدد نفسي وكيقول له لا بقات فيك. وكانت عندي البومبا عاوتاني حرمني من الماء البير ديالي، وجا شرف ليا البومبا. ايوا منين قلتها له قال لي ما قبلتيش لا عندك اللي في جهدك ديريه. ودابا عندي الملف راه فاك راه فاش دير. عنده تما جوج ملفات، وملي كيديروا استدعاء جدارميه ما كيجيش عندهم، كيجاوبهمش كاع، كيقول سير عندك، انا كاع ما نحسبهم. واش هو اللي كيحكم؟ لا هو اللي كيحكم. حنا ما عندناش الحق في المغرب. ديك الساعة نشوفوا شنو غنديروا، نخرجوا نلقاو نقلبوا على خوتنا فين راهو. ودابا الله يرحم الوالدين، زعما كنطلبوا المسؤولين اللي عندنا شي حق. حكمت المحكمة شهر sursis، انا عنده 21 يوم، شحال د الدواء حكمت عليه بشهر sursis، وعاوتاني ضربني وضرب بنتي، تعدى عليا، بغا يتكرفس عليها، مشيت ننقذها، كي طلع ساين اكثر منها. ملي مشيت للطبيب انا غير نشوف واش وقعت لي شي حاجه، ملي شافني الطبيب غوت، قال لي خصك انت شهادة طبية ملكي. ايوا دار شهادة في 21 يوم ودفعتها وما بان لي ولا عطالو sursis. ودابا ما كاينش واحد الواحد اللي يغلب على الاخر، مشي يقتلو ولا يضربو ولا يدير اللي بغا. من يسمعوا هذا الشيء، واش كامل المغاربة ولا غير عليا انا؟ ماني ما عندي حق، ما عندي لا خويا لا اختي اللي دافع عليا. ايوا نمشي للشيخ، كنمشي للشيخ يقول لي انا ماشي شغلي، بيناتكم. الشيخ الدوار خاف زعما عرفنا غي يدير المنكر، وانا ماشي عندو نشكرك ولا شكون، كيقول لي ماشي شغلي، بيناتكم. ايوا دابا ما عندي حق لا في الشيخ لا في المخزن لا حتى في شي حاجه، ماشي مسلمانه ولا علاش. ولكن على الشيخ جا عندي واحد السيد تسمى من الدوار سميتو ازكوغ رشيد، جا عندي واحد النهار زعما قال لي، كان صاحب هذا اللي كيضربني، جا عندي واحد النهار قال لي زعما والله الا بقيتو فيا، بقيتو انت وراجلك ميمون حاجي بقيتو فيا. قلت له علاش زعما بقينا فيك، انت صاحبك زعما بقينا فيك. قال لي راني عرفت هادو غير يبداو يقضاو حاجتهم، انا يمكن داروا مع شي حاجة داك خولي في الرباط، كان دار مع زعما شي يمكن يطلعوا البرلمان ولا ما عرفتش بالو، من ما دار معاه حتى شي حاجة. وجا عندي انا قال لي شتي هادشي راه كلشي من الشيخ، راه هادشي كلشي من الشيخ، الشيخ اللي كيامر هادشي بالامر ديالو باش كيدير لكم هذا، سميتو ازكوا رشيد. وقال لي لا عندك شي دابا انا نوفق معاك، بغيت ننتقم منهم. دار مع شي حاجة داك اللي في الرباط، داك اللي كان دار معاه قال له ندير له شي خدمة ولا ما داروليش، قال لي دابا غنتقم معاه صافي. لا عندك شي فلوس ماشي تعطيني فلوس، انا راني عارف شي قاضي في التازة تعطيني فلوس باش ندخل معاك نجري، ندخل معاك باش. لا انا سويف، انا مسكينه ما عندي لا فلوس الله نعطيك، ما انا هذا الخ ديالي هي الله، ما عندي حد غير الله سبحانه وتعالى، ما عندي فلوس باش نعطيك باش تمشي دافع عندك شي قاضي ولا. قال لي باش ننتقم حتى هذا الشيخ، راه كلشي هذا الشيء من الشيخ، هذا الشيخ اللي كيدير هذا الشيء هو اللي يقول المهم كاين ينتقم منكم. ولكن هذا الشيخ هذا اللي كيدير لي هذاك اللي في الرباط وهذا اللي كيضربني ولاد خالو، عرفتي راه ولاد خالو. واحد النهار عاوتاني شوف واحد النهار راجل ما يقدرش يمشي يصلي للجامع، عنده الطريق ملي كيمشي راجل للجامع الطريق كدوز على دارو، تحت الطريق دار الشيخ وفوق الطريق دارو. هذا منين كيمشي للجامع ملي يجي كيضربوه بالحجر، ديما كيضربوه بالحجر. واحد النهار مشى صلى في الليل، بقات مع صحابو تعطل حتى ديك 12 الليل. منين جا صافي هو كان وجد شاف منين مشى للجامع، ايوا منين جا شد واحد الحجرة كبيرة، ديك يضرب راجل، ديك الضربة اللي تجي جات فوق دار الشيخ، دار الشيخ عنده القصدير، طاحت فوق صافو تخلع ملي سمعوا ديك الضربة بجد في الليل، وخرجوا كيجريو الشيخ وخوتو. من خرجوا صافي لقاو راجل فوق قدام مسكين كيغوت، قالوا شوف الشيخ شوف تعدوا هذا السيد تعدى عليا زعما ماشي ضربني المحجره، الضربة اللي جا فيا جات فوق دارك. هو شافو من حاجي ميمون، شافو حاجي ميمون هذاك دار راسو بحال ما سمع ما شاف، وصل دخلوا بحال ماشي مسلم. وبزاف الوسائل ماشي غير شوية، غير حرمني من البير شفري البومبا وخلاني دابا كنسقي كيلومتر كنمشي باش كنجيب الماء. دابا كنخاف دار لي شي حاجة في الماء، البومبا داها والسطل والحبل باش كنت كنجبد عاوتاني الماء، ما كانش الضو باش نجبد الماء، صافي دالي السطوله ودالي الحبل ودالي البومبا. ايوا زعما نطلب المسؤول الله يرحم الوالدين، زعما الا كاين شي حق زعما يعطيونا حتى حنا حقنا. انا سميتي نجاة، ساكنة في دوار برارت، وواحد السيد راه تما كيتعدى علينا. انا طلعت يوم 14 شهر 9 يوم السبت، طلعت للبير نسقي الماء، تعرض لي هذا السيد هذا وقف عبد الرزاق وتعدى عليا، بغى يغتصبني، حيد لي حوايجي. من بقيت انا كندافع على راسي كنغوت، جات الوالدة ديالي باش تنقذني وهو جا ضاربني، بقى كيضربني وضربت الوالدة ديالي، بقى كيدفع بها بالركله وبقى ضاربها حتى هو، وضربها دايج، ضربها العام الاول ودعاتو بالشاهد ديالها وداك الشيء ما داروا له والو، دعاتو ما داروا له والو. وملي كنمشيو كنقولوا كيقولنا سيروا فين ما بغيتو، سيروا شنو فين ما بغيتو تمشي شنو ما دعيتو العام الاول ما داروا لي والو. ودابا هاد العام شنو غديروا؟ سيروا فين ما بغيتو. انا سيروا اللي ما عنده سيدو عنده لالا، عنده واحد خو في القصر كيتفرعن به.